الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قال رحمه الله: فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. رسول عليه الصلاة والسلام لا صلوات مورد يالله درجة. نعم، صوفيوች أهل السنة وهابي ይሏቸዋል። صلوات አያወርዱም፣ صلاة على النبي አያወርዱም ብሎ ስም ያጠፋሉ። وهي ውሸት ነው። أهل السنة السلفيون صلوات يوردال لمن الله يثبت غيرنا عباده ስለሆነ በላጭ ስለሆነ የረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ሐቅ ስለሆነ ያወርዳል። قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله جل وعلا ملائكتهم يصلون على النبي، نبيات الله صلوات يوردال. يا أيها الذين آمنوا أنت أمناتوا سوتشم صلوا عليه بساتوا لا صلاة أوردوا وسلموا تسليما، سلام موردا أوردوا. قال البخاري رحمه الله، إمام البخاري من عليه قرآن أنقص سيابرر. قال أبو علي أبو الولالة: صلاة الله تعالى يا الله صلاة النبي لا إن الله وملائكته يصلون سيل ثناؤه عليه عند الملائكة، ملائكة زند الله يا ودساچوال سماچون يا وسا يا ودساچوال نور رسول عليه الصلاة. وصلاة الملائكة الدعاء، الملائكة دمو صلاة دعاء استغفار تبلال يسول جدمو دعاء تبلال. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: يصلون يبركون أي يباركون بركة عندي وردبت يدرقال له معلمنا. والمقصود من هذه الآية كذي قرآن أنكس يتفلقوا كما ذكر ابن كثير رحمه الله. ابن كثير عند وساونو إن الله سبحانه وتعالى الله جل وعلا كف يالو تراه يتقبى أملاك أخبر عباده لباروچ تناقر بمنزلة عبده ونبيه وحبيبه، يباريون درجة ينبيون درجة يوداجون درجة عنده سوزن في الملع بكف بالو فترة لاي أوسع الله جل وعلا بأنه يثني عليه إساتشو لاي اندم يودس الله تناقر عند الملائكة ملائكة جزند. وإن الملائكة ملائكة دما عندنا تصلي عليه إساتشو لاي صلاة توردالج. ثم أمر تعالى كزم الله عزز أهل عالم السفلي تاتنيون عالم كفلا تاتنيون عالم مارا تاتنيون مدر ليالو سوجين الله عزز بالصلاة عليه صلاة ديور دبت يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه بلو مارنا وسلموا تسليما ليجتمع الثناء عليه من أهل العالمين. كلايم كتاتم كولتو عالم بساتشو لا يوداسينا صلوات دبزا. نعم، ففي هذه الآية كنا ننقص ففي هذه الآية بذي قرآن أنكس يأمرنا الله عز وجل أن ندعو للرسول صلى الله عليه وسلم. رسول عليه الصلاة والسلام دعاء دنا درق دعاء بمعنى دعاء اللهم صل على محمد سنلكو دعاء يدرق لله شونه دعاء دنا رق الله شو الله عز وجل ونصلي عليه صلاة من دنا ورد سلامتا مورد بطا الله سلام أدرقو كشبر أدنو عندما تكون دعاء. لذلك الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب عليه رحمة الله شروط الصلاة لاي التهية كبر ربها لا الذي يدعى له لا يدعى مع الله يمل من اللي تكال كالله قال لما لم. نعم، ففي هذه الآية بذي قرآن أنكس يأمرنا الله أن ندعو للرسول صلى الله عليه وسلم ونصلي عليه لا أن ندعوه من دون الله كالله وجه لمنو الساتشون صلى الله عليه وسلم الله لا زنم بل كالكلونال أو نقرأ له الفاتحة وإذا ما فاتحة ننقرأ له الله لا زنم كما يفعله بعض الناس كفيل سوج فاتحة الأموات فاتحة كانت له لرسول بكرا إلى له إيه يلم. أفضل صيغة للصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورد
በምን መልኩ ነው ምን አይነት አባባል እንጠቀማለን ለሚለው ደግሞ በላጩ صيغه حديث ابو هريره ወይ ابن عباس ከሁለቱ አንዱ ነው والله اعلم انت قلقلብኝ افضل صيغه للصلاه على رسول الله هي ما علمها لاصحابه رسول عليه الصلاه والسلام لصحابته ያስተማሩት صيغه ነው امرنا الله ان نسلم عليك ان نصلي عليك كيف نصلي عليك صلاه سلامتا وكنال كيف نصلي عليك قال رسول عليه قولوا قالوا بل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الذي بلوال الرسول عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد يا ربي صلاة ورد بمحمد لاي وعلى آل محمد بمحمد تكتوج لاي آل سبال ሁለት ትርጉም አለው አንደኛ ብዙ ሌሎችም ትርጉሞችም አሉት መጀመሪያው አል ተከታይ ادخلوا آل فرعون أشد العذاب ቂያማ ቀን መላእክቶች ይባላሉ የፍርዖንን ተከታዮች ጀሃነም ከተቱ አትባዕ ተከታይ ማለት ነው እንጂ ቤተሰብም ሊባል ይችላል ቤተሰብ አሁን የዛኔ አሲያ ሙእሚን አል ፍርዖን የቤተሰብ ዘመዶች ናቸው ነገር ግን ጀሃነም አይገቡም እነሱ አትባዕ ነው ዛላይ አንዳንዴ ደግሞ وعلى آله وأصحابه ከተባለ ሷሃባ ስለተጠቀሰ አትባዕ ስለተከተከሰ ሷሃባ እዚህ ጋር አል ሲባል አህል البيت ቤተሰብ ማለት ነው ሚስት ልጆች ዘመድ አዝማድ ማለት ነው ዙሮ ዙሮ እዚህ ቦታ ላይ አሊ ሙሐመድ አያትባ ሙሐመድ በሙሐመድ ቤተሰቦች ላይ በሙሐመድ ላይ كما صليت لك عند صلاه እንዳወረድከው وعلى ابراهيم ላይ ነብይ ኢብራሂም ኢብኑ አዘር አለይሂ ሰላም وعلى ال ابراهيم ተከታዮች ላይ انك انت حميد مسجون مجيد يلكنا بالبيتنا وبارك اللهم بارك يا رب ጨምር زياده አድርግ ጨምረህ صلاه ورد وداسي ورد على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد انت مسجون يلكنا بالبيتنا صوصنا هذه صلاه وغيرها هي هون ያየነው صلاه አባባል ሌሎችም صلواتዎች الواردة في كتب الحديث بحديث كتابه لا يمتت وكتب الفقه فقه كتابه لا يمتت المعتمدة مسلمون يمدقفوا باتو كتابه لا يمتت لم تذكر فيها كلمة سيدنا مثل قال المتاجم نعم التي يزيدها الكثير من الناس يزيد الكثير من أبزان يوسو سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد بلو يجمع أبزان يوسو علما መታወቅ ያለበት ደግሞ የታወቀ ነገር ደግሞ ان الرسول صلى الله عليه وسلم سيدنا ናቸው ላሸካ ነገር ግን አባባል ላይ የለችም አብሱ ሶላት ውስጥ አጣያ ስንል ሰይድና ማስገባት የለበትም انا سيد الناس يوم القيامه انا سيد ولد ادم ولا فخر هي سيدنا ናቸው ላሸክ ሌላም ሰው ሰይድ ይባላል قوموا الى سيدكم ነገር ግን ሰይድ ናቸው ነገር ግን እቺ አባባል ሶላት ላይ አትገባም ነው ለምን አልመጣችም ኢባዳ ደግሞ ተውቂፍያ ነው نعم ولكن التقييد بكلام الرسول واجب برسول عليه الصلاه والسلام በሳቸው ንግግር መገደብ ግዴታ ነው والعباده مبنيه على النقل عباده كحديث القران ነው ምን ይወሰደው لا على العقل من يمتشغرالو سيدنا ሌላ ሐዲስ ላይ ስለዚህ መተን እናስገባለን አይባልም ነው በአእምሮ አራተኛው ነጥብ قال صلى الله عليه وسلم رسول الله صلاه ማውረድ ያለው ደረጃ ያየን ነው اذا سمعتم المؤذن ስትሰሙት አዛን ሲል فقولوا مثل ما يقول እሱ የሚለውን በሉ الله أكبر سيل الله أكبر الله كسر حي على الصلاة حي على الفلاح سيل لا حول ولا قوة إلا بالله بلو ليلا حديث ما تطول كذاب ولا مؤذن نجرس إن أنتم كجرسوا تشوبها لا ثم صلوا علي كذاب صلاة أوردوا بي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
ብለው ሌሎችም ሰላዋቶች اللهم صل على محمد وعلى ازواجه وذريته وبارك على محمد كما باركت على ابراهيم ብለው ሌሎችም አሉ እነዚህ ሌሎችም ሲጋዎች አሉ ነው صلاه አወርዱብኝ فانه ነገሩኮ من صلى علي صلاه واحدا صلاه ان صلاه لا يورد صلى الله عليه بها عشرة الله በዛች ሶላት ምክንያት 10 ሶላት ያወርድበታል ሰውየው ላይ ثم صلوا لي الوسيله ከዛም ለኔ ጠይቁልኝ الوسيله وسيله የሚባል ቦታ ነው ደረጃ ጀነት ውስጥ ያለ ደረጃ ነው فانها منزله في الجنه ተፈሰረ እዚሁ ላይ فانها وسيله የምትባለው منزله درجه ነች في الجنه ጀነት ውስጥ لا ينبغي الا لعبد من عباد الله ለአንድ ባሪያ አይሆንም ከአላህ ባሮች وارجو ان اكون انا هو اني ነው ኦናሉ በየመከጀለው ሐቅ ነው እሳቸው ናቸው ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መቃም المحمود የሚባልም ስፍራ አለ انعم فمن سأل لي الوسيله وسيله ለኔ የጠየቀልኝ حلت له الشفاعه شفاعه ተረጋገጠለችለት ሆነለችለት حلال ሆነችለት ለረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም وسيله ደግሞ ምንድነው ዱዓው الوسيله የሚባለው الوارد عن الرسول كرسول يمتاو بعد الأذان وبعد الصلاة على النبي كأذان بوهلا كصلاة بوهلا نبيات الله صلاة إبراهيمية يعلبتنا أفضل صلاة الصيغة سرا يا ودمزاتين سانج أو من لو من دنا وهو اللهم يا ربي رب هذه الدعوة التامة يزي تري ملو بالبيتي هونكو هذه صلاة لذي أذان بالبيتي هونكو أملاكي هوي والصلاة القائمة هون اللي مقوم الإقامة تدرقوا اللي يسجد يهونوا صلاة يسو بالبيت يهونكو أملاك وي آتي محمدا لمحمد ستو الوسيلة وسيلة ستو منزلة نجسوا جنة الله يالله درجانه والفضيلة بالجانم ستو وابعثه كسكسو مقاما بوتان محمودا يمين مسجنبت بوتا مقام محمود بالال الذي وعدته قال قبه لتن نعم حديث أخرجه البخاري نعم مقام محمود ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى ربك أن يبعثك مقاما محمودا مسكن بوتا كل مدهارا مكربت رسول عليه الصلاة والسلام شفاعة الكبرى تلك شفاعة سوج أولو العزم نبياتك ودوها لسلو رسول عليه الصلاة والسلام إن الذي ألو الله أنا لها قال آتي تحت العرش أسجد عرش سر متو سجود أنا قال له الله نيا ودسال له بزوك قيبوها لا الله جل وعلا يا محمد ارفع رأسك سل تعطى اشفع تشفع قل تسمع ጭንቅላትህን ከና አድርግ ሸፋዓ ተቀባይነት ያገኛል አማልድ ምልጃ ተቀባይነት ያገኛል በል ይሰማል ንግግርህ ብሎ አላህ ያዛቸዋል ከዛ ረሱል ዱዓ ያደርጋሉ ለኡመታቸው አላህ ፈስል ያደርጋል ነው ሌላኛው አምስተኛው ነጥብ የሶላት ያለው ፋይዳ ወሰላቱ ዐለ ነቢያችን ላይ ሶላት ማውረድ مطلوبة يتفلقنوا بيتنيوم ساعات أبسو عند دعاء كما درقاتهم بفيت لقوله صلى الله عليه وسلم نبياتنا الذي سلاله كل دعاء يندان دعاء محجوب اتقاردنا ودلا يوتام حتى يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلاة اسكالا درقنا رسول دعاء ورتاتهم من لسالنا حجاب سلزي عند سو دعاء سيارك اللهم الله ناودسو رسول الله صلاة أوردون ومتى كان لبتهاجون عند سوي متو زمر دعاء سيارك عجل هذه الشوكولا الله ناودسو بليلا صلاة أورجو بتايك الله يسطونا بل على الرسول عليه الصلاة والسلام زي كل دعاء يندن محجوب يتقارنه حتى يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم وقال صلى الله عليه وسلم الله عندك نبي الله ملائكة من بلو لله حديث لاي إن لله ملائكة الله ملائكة وجالوت سياحين في الأرض مدر لا يميز واورو يبلغوني يا درسوا لنيال عن أمة السلام كهزبوتشي سلام لنا صلاة يا درسوا لنيال الله روحي يملسنا يملس الله تعالى والرسول عليه الصلاة والسلام والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلاة مورد مطلوبة يتفلقنا يوددنا ميقبانا ما بذات اللبن راسه
نعم ولا سيما يوم الجمعة الجمعة اللي تنها مسماتنا جمعة كان وهي من أفضل القربات ودى الله من نقرب بث عبادة زرف عندنا صلوات للرسول نقرقن بجماعة ببدع ملكوان اللهم كلهم ميفينو يا درقال الرسول سمسي وسام جمعة ماتم زنبلو كجبلو مطلق راسو شي زي ما توقزي مالت جلال عبادة واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون زي استقبال من أفضل القربات والتوسل بها مشروع بصلاة بمدرك ودى الله مقارب مشروع يتنققنا عند الدعاء دعاء زندراسو لأنها من العمل الصالح كما الكام صلى الله عليه وسلم يتكتر فنقول مثال نلالا اللهم بصلاة على نبيك يا ربي نبياتك الله صلاة بما ورده فرج عني كربي چنكين قلاقلين يا ربي سلسقدكو زكاة سلتصوم سلصومكو يا ربي فرج عني كربي اندمني لو يا ربي صلاة برسول الله سلا وردكو فرج عني كربي نعم وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم صلاة ما ورد أسفل قال ابن القيم رحمه الله جلاء الأفهام في الصلاة والسلام على سيد الأنام يمي الأند مجلد الكتاب لو زالي رسول الله صلاة ما ورد يالو درجة يتكسال وده كأربع بلاينو فائدة قالوا بلو يمي تكسو ابن القيم رحمه الله تلك كتابنا نعم أنا سو موجود اللبت كساچوم حق ነው ሲጀመር ስንት ውለታ ነው ስንት ነገር ከጨለማ ነው ያወጡን ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ውለታ አላቸው ማን ሰና عليكم معروفا فكافئوا መልካም ስራ የዋለላችሁን ሰው ውለታ መልሱ ብሎ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ከውለታቸው አንዱ ሶላት ማውረድ ነው نعم لزار ابن القيم قال لو صلى العبد على النبي صلى الله عليه وسلم على قدر الأنفاس ما وفى حقه صلوات ربي وسلامه عليه أنس رسول الله صلوات بس تنفاس لك بيورد يساتشون حق أي ملام يساتشون حق تلقنا صلاة مورد اللبن نعم أبسو سماتشو سيوسع نعم سست ليزنا يقباب البخيل من ذكرت عنده ولم يصلي علي سستنيا يبالال سميت توسطو صلواتي على وردبين رغم عنف ثم رغم عنف من ذكرت عنده ولم يصلي علي أفنجا يدفع أفنجا بأفر يدفع أفنجا مر الله يدفع صوستي سميت وسطو صلواتي على ورد على الرسول عليه الصلاة والسلام بل إلى حديث دمو نعم من ذكرت عنده ولم يصلي علي فأبعده الله قل آمين فقلت آمين سميت وستو صلواتي على ورد بيسو كالله رحمة راك بلو جبريل دعاء سيارك رسول آمين على مارنا آمين بلوت آمين على رسول عليه الصلاة والسلام بتام عجيبنا سبحان الله يسوفيا وهي مبتدعة سراب الشاهد اللم يا أهل السنة يا سلفيوش سرام هنا اللب صلوات عند حديث اللي ندوم تام يسفر من نسي الصلاة علي أخطأ طريق الجنة إني لا صلوات ما وردن يتوسوا هم بلو مارثنا أخطأ طريق الجنة جنة من قد ستوال تام يسفرنا سلازي صلوات ما ورد على اللبن عند أهل السنة صلاة ما ورد من أصلا لمثال الشيخ مشايخ اليمن الشيخ يحيى حفظه الله عند خطبة لي أكثر من 40 صلاة 5 ديس يا ورال عند خطبة لي 5 بزولك صلوات يا وردال سبحان الله ومع ذلك الله المستعان كطلات وكسا الدانم الله جل وعلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وبالله التوفيق